الحمد لله على سلامة الوالد. رحم الله والديك. الحمد لله على سلامة الوالد. رحم عمي الله والديك. عمي هو خير ابوك، ايش بيه؟ سمعت مسوي له عملية، العملية ما شنو؟ والله عمي التهابات بذانه وسوينا له عملية. والله انا ناهي قايل له لا تبحوش بذانك، شوف صارت بيها التهابات. والله هاي بعد عمي شو تسوي؟ تفضل تفضل، بيت بيتك، انا وسهلا بك. ليش ما قلت له مسوي عملية مال بواسير؟ معود استحيت اقول له سوى عملية مال بواسير، قلت له سوى عملية لذانه. خويا ها هي الله اللي يستر، خب بس ما يبعرها جوا. اخويا ما تشوف شر، الحمد لله على السلامة ابو حمزة. الله يسلمك يا اخوي، الله يسلمك. يا اخويا يا ابو حمزة مو قلت لك تدرين يوم حمزة حاط العودة ويبحوش. بحوش؟ ايوه بس هاي انا كم مرة نبهه، تدرين ذاك اليوم حاط له مفتاح حاطه ويبحوش بيها. صدق؟ يعني مو بس هاي، ذاك اليوم حاط صبعه ويبعوش، بس ما عوزه يجيب له ماسحه ويتحسن. ها ولك وين تحسن ماسحه؟ بذانه، يعني هو ليش انتبه ذانه من ورا هاي السوالف؟ ولك يا ذانه غير مسوي عملية مال بواسير والتشجيب والدحيس.